من اللي جاو هما حرموا علينا الانترنت، الكورة، الفن، الغناء، ما عادش فما شيء، محقوها كل شيء ولا حرام. وين تمشي؟ وين تخرج؟ نحب نهج، خاطر هنا ما عادش فما شيء، لا خدمة لا مستقبل. مش قاعد نعمل انا هنا؟ مزمر علينا يا صاحبي رجال. صحيبي يا صحيبي يا صحيبي، الناس الكل تحب تقطع، عمرنا ما تصورنا باش نوصلوا لهكا، ولا كل شيء حرام. ناري عليك يا تونس.